السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، تحية طيبة لكم جميعا أينما كنتم، وكما وعدناكم في الحلقة السابقة هذه الحلقة نخصصها للمواد الغذائية التي تستهلك في الفصل البارد. وهذا الفصل البارد تكون فيه انفلونزا وفيه زكام وفيه إصابة بالبرد وفيه كحة، لأن المناعة منخفضة ويصاب الأطفال بسهولة بالتهاب اللوزتين وبزكام. فهذا الفصل البارد الجسم يحتاج بعض المركبات، فهو يحتاج سعرات حرارية وبروتين وكربوهيدرات دهون فيتامينات أملاح إلى آخره. هذه أشياء يتكلم عنها علم التغذية الحديث، لكن علم التغذية الحديث لم يتطرق لبعض المركبات الأخرى التي لها دور كبير ويعتبر أهم من الدور الغذائي. فهي ليست مغذيات، لأن لما نتكلم عن علم التغذية الحديث نتريشن ساينس نتكلم عن الناترينس، الماكروناترينس والمايكروناترينس، هي الكربوهيدرات واللي هي بروتين، هي الدهون، ثم ألياف، ثم فيتامينات، ثم أملاح معدنية. لكن لا نتكلم عن الأشياء التي لا تصنف مع الناترينس، وهذا هو الخطأ الكبير في علم التغذية الحديث، أنه لا يتطرق لهذه المركبات، وهي مركبات الآن تعتبر أهم من البروتين وأهم من الأشياء الأخرى في هذا الفصل البارد. لماذا؟ لأن الجسم الآن يحتاج لبعض المركبات التي تنشط الدورة الدموية لكي لا يحس الناس برعشة ولا ببرودة، ويحتاج مركبات كذلك تحفز النظام الأندوكريني، النظام الهرموني، تنشط النظام الهرموني الآن كذلك لكي لا يحس الناس برعشة ولا ببرد، وكذلك المركبات التي تنشط النظام الهرموني نعم تعرق وتسخن الجسم. فهذه المركبات هي الفلافونويدات والبوليفينولات والتيولات، وهي كذلك حمض الأوميغا 3 وحمض الأوليك، وهي الفيتوستيرول والفيتوستروجين، وهي البروبايوتيك كذلك، وهي الأشياء التي لا يتطرق إليها علم التغذية الحديث، وهو يعني خطأ كبير. فهذا الفصل البارد هناك مواد غذائية يعني تحمل هذه المركبات بتركيز جيد، وهي الآن تسخن الجسم وتنشط الدورة الدموية وتنشط كذلك النظام الهرموني. أول مجموعة هي مجموعة التوابل. التوابل تستهلك في الفصل البارد لأنها تسخن الجسم. هذه التوابل منها البهارات. طبعا هناك أشخاص لا يقدرون عليها لأن لديهم مشكل على مستوى المعدة، أو ربما يكون مشكل على مستوى الكلية كذلك أو على مستوى القولون، فكثير من الناس الآن لا يقدرون على البهارات. لكن عموما هي لا تضر الجسم إذا كانت في كمية بسيطة وكمية جيدة معقولة، هي لا تضر. فعلى رأس هذه البهارات الفلفل الأبيض والفلفل الأسود، في المغرب نسميه الإبزار، ثم هذه بهارات طبعا، ثم القرفة، منها القرفة كذلك، ومن الزنجبيل، ومن الخولنجان، ومنها الكركم، ومنها جوزة الطيب، ومنها الكبابة. من هذه كلها توابل تعرق وتسخن الجسم. وحتى الفلفل الأحمر كذلك، يعني الفلفل الأحمر كذلك يعني مهم. هذا بالنسبة للتوابل. هناك مجموعة أخرى من الخضر ومن المكونات الأخرى. هناك كذلك حشائش تشرب على شكل شاي كذلك تسخن الجسم، لكن تبقى التوابل هي المجموعة الأولى التي تحفز هذا النظام الهرموني، وهي هذه التوابل التي تكلمنا عنها، وهي زنجبيل، شراب زنجبيل، شراب خولنجان. في هذا الفصل البارد يكون في المساء أن يشرب الناس يعني هذا شراب زنجبيل وشراب خولنجان، واحد منهم أو الاثنين معا، أو يعني الأشياء التي توجد لديكم في منازلكم. هناك من يقدر على شراب قرفة كذلك تشرب. وهناك يعني هذه التوابل التي توضع في الأكل مثل الإبزار، هذا الفلفل الأسود وفلفل الأبيض وكركم، يعني كذلك قرفة هي توضع في الأكل. كبابة، جوزة الطيب، هذه توضع في الأكل، يعني جميع أنواع الأكل، يعني شوربة خضر، يعني طبيخ الخضر ومع اللحم، وحساء شعير وحساء بقوليات، كل هذه أشياء توضع فيها، يوضع معها كركم ويوضع معها هذه التوابل، توضع معها هذه التوابل في هذا الفصل. لا يكثر الناس، لا يكثر التوابل، يعني هي تؤخذ بأسبوعين. توابل تستعمل بكمية بسيطة، لا داعي بأن يعني يستعمل الناس ملعقة كبيرة. هناك من يشرب ملعقة من الكركم كبيرة، هذا شيء كبير، فالجسم يحتاج إلى لأنها منشطة، هي مواد تنشط الجسم، والكمية ليست مهمة. التوابل المجموعة الثانية هي مجموعة هذه في المغرب نسميها بالدارجة الزرارع. الزرارع هي البذور أو البذرات أو الحبيبات، اللي هي حبوب الكتان، واللي هي السمسم والحبة السوداء حلبة وحب رشاد وحبوب الكزبرة وينسون وشمرة. هذه الحبوب كلها يعني تسخن الجسم. لماذا؟ لأنها فيها فيتوستروجين وفيها فيتوستيرول، ويجب أن تستعمل مع الأكل، وأن لا يبقى الناس يعني يجتهدون اجتهادات ربما تكون غير صائبة.
يعني أنا أخلط هذا مع هذا وأتناوله في الصباح يعني قبل صلاة الصبح، فليترك الناس هذه الشعوذة. هذه أشياء تستعمل مع الأكل، حبة سوداء مع الخبز، وحبوب الكتان مع الحساء الشاعر، وسمسم مع حساء الشاعر، ومع شربة خضر، ومع حساء فول الأخي تستعمل مع الأكل. هذه أشياء. حلبة تستعمل مع الأكل مع العدس ومع الفول ومع الفاصوليا، وتستعمل مع حساء الشاعر، تستعمل مع طبيخ. وكذلك حب رشاد لا يستعمل بقوة، يعني قدر بسيط. هذه الحبوب كذلك مهمة جدا في هذا الفصل، لأن فيها الفيتوستيرول والفيتوستروجين. الفيتوستيرول يعني يذيب الكوليسترول وتكون الدورة الدموية جيدة، والفيتوستروجين ينشط النظام الهرموني. ولا علاقة للأستروجينات النباتية بالأستروجينات التي يفزعونكم بها. فهؤلاء الناصحون والناصحات ندعوهم بأن يتركوا الناس في حالهم. هذه الأستروجينات لا تضر الناس، لا المصابين بالسرطان ولا المرضعات، ولا فقط المرأة الحامل ألا تستهلك هذه الأشياء، لأن الأستروجينات ربما يعني تتسبب في الإجهاض، لكن المرأة المرضع أن تستهلك هذه الأشياء. وهذه الأستروجينات فهي ليست مضرة للجسم، وهي لا علاقة لها بالأستروجينات الكيماوية، بالهرمونات التي تتناولها النساء مثل حبوب منع الحمل أو الزينوبايوتيك أستروجينيك. هذه المكونات التي تحفز النظام الأستروجيني داخل الجسم. الأستروجينات النباتية لا علاقة لها بهذه الأشياء. فهناك مع الأسف الشديد كثير من الناس بدأوا يخوفونهم ويفزعونهم باستهلاك بعض الأشياء. وهذه الإنسان كان دائما يستهلك حلبة، وكان دائما يستهلك حب رشاد، كان دائما يستهلك هذه الأشياء. فليتركوا الناس في حالهم. فليهؤلاء الناصحون والناصحات فليتركوا الناس في حالهم، أنهم يعطون نصائح خاطئة ولا أساس لها من العلم. ثم المجموعة الثالثة، وهي مجموعة مهمة كذلك، هي مجموعة بعض الحشائش والأعشاب التي تستهلك الآن. سنتكلم عنها في حلقة مستقلة لأن اللائحة طويلة، فيها حميضة وفيها السلق وفيها الخبيزة وفيها أشياء كثيرة تستهلك في هذا الفصل. لا زال الوقت، يعني الآن هذه السنة كانت الأمطار متأخرة، لا زالت هذه الأشياء غير موجودة، لكن تبقى الأعشاب التي تشرب. هناك عشبة مهمة جدا تشرب يوميا، هي عشبة الشيبة الشويلاء. أظن أن إخواننا في بلاد الشام يسمونها الشيح الرومي. الأبسنتين، هذه الأفسنتين فلسطين أظن يسمونها الأفسنتين. هذه الأفسنتين أو الشيبة أو الشويلاء أو الشيح الرومي، هذه الورموود لابسنت بالفرنسية، هي تشرب الآن، لا يكثر الناس منها. ورقتين أو 3 مع ماء مغلى وتشرب. ممكن نحن في المغرب نضعها مع الشاي، في الجزائر كذلك نضعها مع الشاي ونشربها. هي تسخن الجسم. ولا يستهلك النعناع الآن، لا يستهلك النعناع في هذا الفصل. انتهى فصل استهلاك النعناع، لا يستهلك النعناع في هذا الفصل، لأن النعناع يستهلك في الفصل الحار، لأن في مادة التايمول، ومادة التايمول منعشة فهي تبرد الجسم. الآن تستهلك هذه الشيبة، هذه الشويلاء هي التي تستهلك الآن. وكذلك شراب الزنجبيل وشراب هذا الخولنجان. في المغرب أنا لما كنت صغير في الستينيات والسبعينيات، في الستينيات كان كل المغاربة يضعون هذا الزنجبيل في هذا إبريق الشاي، كانوا يضعون كلهم زنجبيل مع الشاي. كان يشرب الزنجبيل في الفصل البارد مع الشاي. ولذلك أقول بأن هؤلاء الذين ينصحون الناس بأن يتركوا الناس في حالهم، لأن مع الأسف الشديد هذه النصائح لخبطت حياة الناس. ثم المجموعة الأخرى التي تستهلك في هذا الفصل هي مجموعة البقوليات، الفول والحمص، الفول والحمص والبازلاء. الجلبانة هي الأولى رقم 1. الجلبانة هذه البازلاء مهمة جدا، ومهمة للنساء أكثر من الرجال، ومهمة للأطفال. وكذلك الفول والحمص. فقط هذه البقوليات أن تطهى بزيت زيتون، كمية كبيرة من زيت الزيتون، وأن تضاف إليها حلبة، وتضاف يضاف إليها كركم كذلك. وهذه الأشياء لماذا؟ لأن فيها لاكتينات، فلما تنقع في الماء ترطب في الماء، ثم هذا الماء يرمى طبعا وتطهى طهي جيد، تطهى حتى تذوب، ويكون معها زيت زيتون، ويكون معها حلبة، ويكون معها حتى ثوم. كذلك الثوم يضاف لهذه، ويكون معها ثوم، الثوم والزيت الزيتون والحلبة. هذه ضرورية بالنسبة للبقوليات، لأنها تصيب كثير من الناس لديهم جهاز هضمي حساس، وربما تسبب لهم في بعض الغازات أو بعض الانتفاخات.
هذا شيء مهم. ثم استهلاك زيت الزيتون في هذا الفصل بكمية معقولة، يعني 80 جرام إلى 100 جرام في اليوم للشخص. استهلاك زيت الزيتون في هذا الفصل مهم جدا. ثم تبقى طبعا اللحوم، هناك أنواع كثيرة. الدجاج البري، ديك الحبش في المغرب نسميه الحجل، هذا ديك الحبش والإوز، وكذلك هذا الدجاج البري. الدجاج بري أقولها 3 مرات، الدجاج البري. وأنا يعني لأن الدجاج البري يأكل أشياء من الطبيعة وليس فيه هرمونات ولا مضادات حيوية ولا أي شيء. هذا لحم طبيعي وهو يستهلك الآن ولا يستهلك يوميا ولا يستهلك 5 مرات في الأسبوع. الدجاج البري يستهلك مرة في 15 يوم لأنه لحم قوي، ويعني فيه كذلك فيتوستروجينات. هو الدجاج البري فيه فيتوستروجينات، يعني الدجاج يرعى على بعض الحشائش، وهو يعني يركز هذه الأشياء. حديد، فيه حديد مرتفع، نسبة الحديد مرتفعة، وفي كذلك فيتوستروجينات تسخن الجسم. الدجاج البري والديك الرومي، ديك الترك البري وليس هذه يعني دجاج المزارع. ثم الإوز كذلك والحجل، هذه أشياء كلها تستهلك في هذا الفصل البارد ولا تستهلك يوميا. هناك من يريد أن يستهلك دجاج بري يوميا، لا يقدر، لأن سيصاب بالنقرس. الذين يستهلكون الدجاج بري 3 مرات في الأسبوع يصابون بالنقرس، لأن بروتينات قوية والدجاج بري قوي جدا، يعني لا يستهلك مرة في أسبوعين، ويعني هو جيد، لأن الفيتامين ب12 يخزنها الجسم الإنسان 4 سنوات. ثم هذه بالنسبة لأنواع اللحوم. الدجاج البري والإوز والحجل الآن تستهلك الآن يعني في هذا الفصل. وزيت الزيتون، يعني طبخ بزيت الزيتون واستهلاك هذه الأشياء. من الخضر الآن الموجودة في هذا الفصل كلها تسخن الجسم، اللي هي الكرفس يستهلك الآن ويستهلك بكمية جيدة. والبسباس، هذا البسباس يستهلك الآن وهو يسخن الجسم. وكذلك الخرشوف، هذا يستهلك الآن. يعني هذه 3 خضرية مهمة تستهلك في هذا الفصل الآن، يعني الخرشوف والبسبس والكرفس يستهلك يعني في هذا الفصل. هناك أشياء ستخرج طبعا، ستكون في فصل الشتاء، من الخبيزة، من الحميضة، من السكوم، كذلك نبات الهليوم. السكوم هذا الأسبراغوس سيكون في شهر 1 وليس الآن، يعني لا زال لم يخرج من الأرض لأنه في المغرب غابوي. يعني هناك في البلدان الأوروبية بدأوا يزرعونه، نعم، لكن في المغرب لا زال غابوي. في المغرب والجزائر وتونس كذلك لا زال غابوي، لا زال يعني يجمعه الناس من الغابة، ولدينا كميات كبيرة في المغرب. هذا السكوم كذلك يستهلك في هذا الفصل، والسكوم قوي جدا لأن هذا البري، السكوم البري الغابوي. هذه الأشياء الآن استهلاك هذه الأشياء في هذا الفصل، إلى جانب السمن الحار، هذا الدهن الحار، يعني إخواننا في الجزائر يسمونه الدهن الحار. هذا الزبدة الحيوانية تخمر وتملح ثم تبقى لمدة طويلة حتى تتخمر ويصبح لديها مذاق يعني قوي وجميل جدا. يعني هذا السمن الحار ويوضع الآن مع الحريرة، مع شوربة الخضر، مع الحساء الشعير، مع حساء فول، يوضع مع جميع الأطباق هذا السمن الآن. وبالنسبة للأطفال هو مهم للأطفال لأنه يسخن الجسم. هذا السمن الحار لماذا؟ لأن فيه حمضيات دهنية حرة، في الفري فاتي أسيدز، وفي حمض البيوتيريك بنسبة عالية. وحمض البيوتيريك هو الذي يغذي القولون والذي يغذي البكتيريا الصديقة البروبايوتيك. هذه حمض البيوتيريك هو نسبة عالية في السمن الحار. هذه أشياء كلها تستهلك. فواكه الجافة مثل اللوز والجوز والتمر والتين كذلك. اللوز والجوز يستهلك الآن بكمية جيدة لأنه مادة فيها طاقة وفيها حمض الأوميغا 3، وفيها طاقة وفيها مغنيسيوم. هذه الفواكه الجافة، اللوز والجوز. ثم هذه يعني هناك أشياء عديدة ويعني تستهلك الآن في هذا الفصل. مع الأسف الشديد النظام الحديث يعتمد على بطاطس مقلية في الزيت، ويعتمد على دجاج مشوي، هذا دجاج مزارع مشوي، ومشروبات غازية. والناس الآن لديهم نفس النمط. لماذا؟ لأن هذا خطأ كبير لأن الناس أصبحوا يجهلون تماما معيشتهم. والأشياء التي تستهلك في أي فصل يجب أن نستهلك على الأقل إذا اتبعنا الناموس الكوني، إذا احترمنا الناموس الكوني، القوانين الطبيعية. فالأشياء التي تخرج من الأرض في فصل ما هي التي يجب أن نستهلكها. ربما تخزن لمدة أسبوع أسبوعين لا بأس لأن الآن الفصل بارد، لكن يعني أن نستهلك طول السنة بطاطس وطول السنة جزر، طول السنة لفت، هذه أشياء يعني غير نار. اللفت يستهلك الآن، جميع أنواع اللفت الأبيض والأصفر واللفت المر، الأنواع اللفت تستهلك الآن. لكن لا زال يعني هو الآن ويزرع في شهر أكتوبر الآن، هل سيجنى أم لا؟ لكن اللفت الآن يستهلك، اللفت يستهلك
ثم يستهلك البصل الأخضر والثوم. بصل أخضر بالأوراق، بصل أخضر في المغرب نسميه الخضارية، والخضارية تكون الآن وليس في شهر أبريل. لماذا؟ لأن هذه رؤوس البصل تزرع ثم تخرج أوراق، ونستهلك الأوراق لا نستهلك رؤوس البصل الآن. يعني البصل أوراق البصل الآن، البصل الأخضر هو الذي يستهلك الآن، رؤوس البصل لا تستهلك الآن، يعني انتهى استهلاك البصل. ثم كذلك الثوم، فالثوم يستهلك في هذا الفصل. لماذا؟ لأنه يجنى تقريبا في شهر 8-9، وهو الآن يخزن وربما يخزن بسهولة، لما لا؟ فهو يستهلك، الثوم يستهلك الآن ويستهلك بقوة وبكثرة. الثوم لا يضر الناس، الثوم لا يضر لا الأطفال ولا النساء ولا الرجال ولا المرضى ولا أصحاب السرطان ولا شيء. الثوم يجب أن يستهلك، ولكن لا يكثر الناس، يعني يكون في الطبيخ، يستهلك يوميا في جميع أنواع الطبيخ، يعني في شوربة الخضر، في الحريرة، يعني في هذه مع البقوليات، مع حساء الشعير، مع يستهلك مع طبيخ الخضر، مع اللحم، مع هذا الثوم يستهلك في كل الأطباق. وهذه هي الأشياء التي سترفع من مناعة الناس وتسخن الجسم، ولا يصاب الناس على الأقل بزكام. لأن الآن نحن مع الكورونا فيروس وربما يصاب الناس بزكام ثم يختلط الكورونا فيروس مع الزكام يكون مشكل. كثير من الناس الآن لا يعرفون هل مصابين بالكورونا فيروس أم بزكام عادي. فقط يعني أن ينتبه الناس لمعيشتهم وأن يحترموا هذه الأشياء. والجسم يحتاج الآن بروتين، أكيد يحتاج دائما البروتين، لكن يحتاج هذه المحفزات الآن أكثر من البروتين ومن الكربوهيدرات ومن الدهون الأخرى.